خيا صح ولا تفضح وعاتب دون أن تجرح وسامح من أساء وقل عسى رب الورى يسمح وإن ضاقت بك الدنيا تفكر في ألم نشرح وسل مولاك تيسيرا لعل الله أن يفتح وتابع خير مبعوث ولذ بالباب لا تبرح ودع ما قد هويت وخذ هوى المختار إذا أصلح ولا تركن إلى عقلك فعقل المصطفى أرجح ولا تحقد على أحد فذو الأحقاد ما أفلح وبع دنياك بالعقبى فنعم البيع والمربح وذات البين أصلحها ينال الفوز من أصلح وصل على الحبيب تفز ودوما بالسلام اصدح ودوما بالسلام اصدح ودوما بالسلام اصدح ودوما بالسلام اصدح ودوما بالسلام اصدح.